Donc, Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Chers stagiaires, bonjour. Donc, fin de la vidéo, Inch'Allah, vous allez trouver les explications concernant l'injection type pompe ou l'injecteur pompe. Ça marche. On a plusieurs types de l'injection, direct, indirect, le moteur diesel. Donc, on a les types des pompes d'injection. Donc, injection distributrice ou la pompe d'injection distributrice à piston axial, à piston radial, en ligne, rotatif. Donc d'abord on voit le type de l'injection, c'est-à-dire injecteur pompe. On voit la technologie, le mode de fonctionnement et bien sûr ou tu en même temps les points de différence entre tous les systèmes. D'accord? Donc Moutabaa Taïba et je vous souhaite une excellente journée ou à bientôt avec une nouvelle vidéo. Pour ce moteur à 3 cylindres, le dosage précis du carburant est assuré par une technique d'injection entièrement nouvelle, le système d'injection dit à injecteur pompe. Dans ce système, également monté sur le moteur 1,9 litres TDI de 85 kW, chaque injecteur dispose d'une pompe haute pression individuelle actionnée grâce à l'arbre à cam et par l'intermédiaire d'un culbuteur à galets. Ce nouveau système présente entre autres l'avantage de permettre une injection à une pression d'environ 2000 bars, une pression nettement plus élevée que celle obtenue par les systèmes actuels. Voilà, donc, qui mèche la vidéo concernant l'injecteur pompe, d'accord? Donc, on va voir exactement les déroulements de donc les phases ça veut dire la phase de remplissage, d'accord? La phase de remplissage, la phase du début de pré-injection, la phase de fin de pré-injection, la phase raba du début d'injection principale, la phase de fin de l'injection principale et finalement on va voir le réglage du débit d'injection et les débuts d'injection. Et là, les mots les pompes, c'est une phase très importante. Mais قبل من هذا الشيء غادي نحاولوا نشوفوا نورمالمون هذا لو سيستيم باش كيتكون. دونك هذا لو سيستيم ديال الانجيكتور بومب كيتكون ان اليمون انجيكتور بومب اللي هو انجيكتور او ميم طون بومب بار سيلندر، يعني في كل سيلندر كيكون عندنا واحد الانجيكتور بومب كيكون بلاسي على الانتيريور دو كولاس، داكور. وهاد لا بريسيون ديال لو سيستيم دانجيكسيون تقدر توصل حتى ل 2200 بار. بالنسبه لونترينمون ديال هذا لو سيستيم، يعني باش كيدور باش خدام، كاين واحد لاغبراكام ديال الموتور تو سامبلومون اللي كنا شفنا في الموديل 6. هذيك لاغبراكام فيها واحد لاكام دانجيكسيون سبيسيالمون دانجيكسيون، ماشي ديال لوفرتور لا فيرميتور دي سوباب، مي فيها واحد لاغبراكام فيها باردون واحد لاكام انديبوندونت يعني بوحدها سبيسيالمون غير لانجيكسيون. هذاك لو موفمون د لاكام اش كيدير لنا واحد يعني واحد لو كونتاكت مع داك لو بيستون د لا بومب بواسطه واحد الكولبوتور ا رولو، داكور. هذيك لاكام دانجيكسيون فيها واحد المساحه ديال الاتاك غابيد. اون فوا كتقاس اشنو كيوقع، هذاك لو بيستون تيهبط بواحد الفيتاس كبيره لتحت فيغ لو با، داكور. ديك الساعات كنحصلوا على واحد لا بريسيون تري زيلفي ديال لانجيكسيون. و او ميم طون هذيك لاكام نيت ملي كدور كتكمل الدوره ديالها في الجهه الاخرى فيها واحد لا سيرفاس بلات يعني مسطحه. اشنو تيوقع، كتخلينا البيستون اللي هبط بالزربه بسرعه كبيره يطلع يرجع للبوزيسيون ديالو انيسيال، داكور. دونك عندكم هنا في هذا لو شيما بيان سور اون بتيت ديسكريبسيون كونسيرن لو سيستيم. عندكم الكولبوتور ا رولو، الكام دانجيكسيون، كام دو سوباب، لاحظتوا. عندكم ليليمون انجيكتور بومب كيفاش داير، كتشوفوا داك لو روسور وداك لو رولو كولبوتور ا رولو، كتشوفوا لا كام دانجيكسيون اللي كاينه الوسط سا مارش ابار لا كام دو سوباب راه كاينه بيناتهم. عندنا هذاك الغوتور دو كاربيرون كيبان لكم داك لوريفيس سي فو فولي ولا داك لو ترو باش كيرجع لو كاربيرون، لاريفي دو كاربيرون اي او ميم طون البوجي دو بريشوفاج اللي كنا شفناها ديجا في الاول ديال هذا الدرس. دونك بالنسبه لاليمونطاسيون ديال لو كاربيرون تو سامبلومون حنا عرفنا انه كاينه اون بومب داليمونطاسيون كاينه بيان سور اللي كتاليمونطا لنا لو سيركوي من لو ريزيرفوار فير لو سيركوي.
هنا كاينه اون بومب ا كاربيرون اللي اونتريني حتى هي بلا براكان داكور ديال الموتور وكتاليمونتي لي زيليمون ديال هاد لانجيكتور بومب اتفقنا. دونك هنا غادي نشوفوا هاد الاليمونطاسيون كيفاش كتتم. عندنا واحد لو شيما فوالا. دونك هاد لو شيما تيبين لينا بيان سور ان سيركوي اللي فيه لو فيلتر فيه لو ريزرفوار دو كاربيرون. كاين لو فيلتر ا كاربيرون soupape anti-retour, pompe à carburant, un limiteur de pression, le tamis, un orifice calibré, l'arrivée vers les injecteurs, bien sûr la pénétration, si vous voulez, ou l'injection dans le culasse, et le circuit de retour, qui est un circuit bypass, d'accord, qui mène bien sûr le circuit bypass concernant le filtre le filtre bien sûr à huile. Donc c'est à peu près le même concept. عندنا ici واحد le capteur température غادي نشوفوا علاش مدير هنايا. عندنا le serpentin اللي كنا شفنا اللي هو عباره عن رادياتور ديال الكاربيرون et puis le retour vers le carburant. Donc هنايا في هذا لو سونس هذا هذاك لو سوربلو ديال الكاربيرون اللي ما كيكونش انجيكتي داكور اللي ما كيتانجيكتاش اش كيدير الخدمه ديالو كيغوفرودي لنا لي زيليمون ديال هذاك لانجيكتور بومب. Après, je ne sais pas qui rejoint لنا من الكلاس par le conduit de retour, d'accord, كما كيبان لكم داك السهم الاحمر. شنو كيوقع قبل ما يدخل بيان سور الرادياتور كيدوز على واحد الكابتور دو تمبيراتور دو كاربيرون باش يقوم التبريد ديالو في هذاك لو سيربونتان اللي كيبان لكم تمايا داير واحد لو تيوي كيبان لكم داير. دونك في هذاك لو سيربونتان يتبرد وابري يهبط لو ريزرفوار. ماتنون غادي نشوفوا لا فاز اللي هي مهمه اللي هي الفاز دو فونكسيونمون اللي درت لكم عليها في الاول. فوالا دونك كما كتشوفوا هنايا عندنا لا فاز الاولى لا فاز دو رومبليساج فاز ديال début de pré-injection la phase ديال fin de pré-injection début de injection principale et fin de l'injection principale. واحد القضيه غادي نتفقوا عليها هاد البري انجكسيون وشنو معنيتها تو سامبلومون يعني ما قبل لانجكسيون. اشنو كيوقع ما قبل لانجكسيون كاينه واحد المرحله فيها البدايه ديالها والنهايه ديالها داكوغ. حنا غادي نشوفوا في الشرح يعني بالتفصيل اشنو كيوقع اكزاكتومون. تو دابور نعاودو نقراو هاد لي زيليمون ملاش كيتكون هاد لانجيكتور بون لاحظتوا الفاز دو رومبليساج ا كاين عندنا لي زيليمون بيان اكسبليكي. عندنا واحد لو رولو ولا سي فو فولي لو كولبوتور ا رولو. عندنا لاربراكان بيان سور واحد لا كام دانجيكسيون ها هي اللي هي هنايا. عندنا لو بيستون دو بومب كيبان لك واحد السهم راه هو طالع فيغ لورو. عندنا واحد ليغوي ديليكتروفان toujours عندنا واحد الكتروفان كتكون اليمونتي الكتريكمون بيان انتوندو. عندنا واحد لو روتور دو كاربيرون اللي كنا شفنا قبل اريفي دو كاربيرون اي ايغوي دانجيكتور. يعني في الجهه الاخرى عندنا لو ريسور دانجيكتور le piston amortisseur le soupape d'injecteur pompe chambre de pression et le ressort de piston. Bien entendu غادي نشوفوا كل مرحله اشنو تيوقع فيها. دونك خليكم معايا في هاد لي شيما هادي اشنو تيوقع بالنسبه لا فاز دو رومبليساج. هذاك لو بيستون ديال لا بومب كيديبلاسا فيغ لو هو يعني كيطلع الفوق. راه بان لكم واحد السهم طالع الفوق غراس شنو غراس هذاك لو ريسور ديالو. اشنو كيوقع من بعد ملي كيطلع لنا لو بيستون كيوقع لنا واحد يعني الفوليوم ديال لا شومبر دو بريسيون كيكبر. وما ننساوش لان الالكتروفان كتكون ني با اكتيفي يعني ما كيكونش واصل لها الكورون الكتريك ما كتكونش اكسيتي. هذيك ليغوي كتبقى اون بوزيسيون دو روبو اي كتخلي لو كاربيرون كيدوز فين لا شومبر هوت بريسيون. دونك هادشي كان بالنسبه لا فاز دو رومبليساج. بالنسبه للبي اللي هي الديبي دو بري انجكسيون اشنو كيوقع هذيك لا كام دانجكسيون كدور وحنا متفقين على لا براكام كدور. دونك كدور كتبيفوتينا داك لو كولبوتور ا رولو. انا كندوي دابا في الديبي دو بري انجكسيون في لا فاز بي. هذاك لو بيستون اشنو كيوقع ليه كيهبط لو با بعد ما كان طالع الفوق كيهبط لو با. اشنو كيوقع ملي كيهبط لو با اوتوماتيكمون ديك لا شومبر كدير هذاك كيروفو لنا لو كاربيرون من على برا ديال لا شومبر ا هوت بريسيون. ليغوي ديليكتروفان كيوصلها لو سيركوي الكتريك وكتاكسيتا سا مارش كتسد لينا لو روتور ديال الكاربيرون. اشنو تيوقع هذيك لا شومبر ا هوت بريسيون كتولي ايطونش بحال درنا سدين عليها ما بقاش من يخرج الكاربيرون. اون فوا لا بريسيون ديال الكاربيرون كتوصل 180 بار لا بريسيون كتولي سوبيريور على داك الروسور ديال لانجيكتور وبالتالي ليغوي كتهز لينا وكتبدا لنا لا بري انجكسيون. هنا في لا فان دابري لانجكسيون ندوزو لا فاز سي اشنو تيوقع لوغمونطاسيون ديال البريسيون يعني ارتفاع الضغط في لا شومبر دو هوت بريسيون كيخلي لنا لو ديبلاسمون ديال البيستون امورتيسور.
اللي كنا شفناه في لا فاز ا راه كاين كيبان لكم بيستون امورتيسور اشنو تيوقع تيتحل كي اوغمونتي لينا هذيك الضغط على الرسور ديال الانجيكتور وبالتالي كيرفع لينا ولا كيكبر لنا من الفوليوم ديال لا شومبر غوت بريسيون. هذيك لا بريسيون اللي كدير لينا الضغط ولا القوه على ليغوي كتصغر واحد المومون صغيور والانجيكتور كيتسد وبالتالي اشنو تيوقع لنا لا فان دو لا بري انجيكسيون. هادشي اللي كندوي عليه مازال ما وصلناش لانجيكسيون برينسيبال. دونك هنا في لا فاز دي اشنو تيوقع هذاك لو بيستون ديال لا بومب كي كونتينيو لا ديبلاسمون ديالو فيغ لو با. هادشي راه حنا مازال هابطين من الفوق للتحت. اتونسيون راه داكشي كيدوز مومونتانيمون دون ان كلان دوي ماشي تسنى كيمشي بشويه دقه. دونك عندك لا هوت بريسيون اشنو كتوقع ليها كتوصل لواحد لا فالور ديال تقريبا 300 بار. ليغوي ديال الانجيكتور كيربح المقاومه ديال داك الرسور وبالتالي كيتهز لينا داك ليغوي. فهاد لا فاز ديال الانجيكسيون هذيك لا بريسيون ديال الانجيكسيون كما قلت لكم في الاول تقدر توصل حتى ل 2200 بار. علاش؟ حيت هذيك لا كونتيتي ديال الكاربيرون خاصها تانجيكتا باغ هذوك لي ترو ديال الانجيكتور. وبما ان حنا دوينا ديك النهار فاش عطيتكم داك المثال ديال التيو ديال الماء ملي كتكون كترش بيه ولا كتسقي بيه مثلا الجرده الا درتي صبعك في الراس ديال التيو شنو كيوقع؟ كيطرش لنا الماء بواحد الجهد. دونك سي ابوبري لا ميم شوز. هذاك لو باساج باغ لي ترو ديال الانجيكتور تيبروفوكي لنا واحد لا ريزيستونس يعني كتكون عندنا واحد المقاومه وبالتالي هذاك الباساج من ديك لي ترو بحال هكا كيخلق لنا واحد لوغمونطاسيون في لا بريسيون. نجيو مثلا دابا لا فاز اللي هي او الانجيكسيون امتى كتسالي وقلنا هذيك النهار اون فوا لاليمونطاسيون كنقطعوها على الالكتروفان. ملي كنقطعوا الالكتروفان ماشي حنا اللي كنقطعوها سي تو سامبلومون كما قلت لكم قبل سي لا سونترال دو كوموند داكوغ يعني الكالكولاتور كتقطع لينا الالكتريسيتي ولا الكورون على الالكتروفان. هذاك لو ريسور كيسد هذاك كي لو ريسور كيرجع لنا ليغوي ولا كيدفع ليغوي ديال الالكتروفان بالتالي كتحل لينا واحد الباساج بين لا شومبر هوت بريسيون اي لو سيركوي داليمونطاسيون ديال الروتور وبالتالي هذيك لا بريسيون كتهبط و الانجيكتور كيتسد. هذاك لو ريسور ديال الانجيكتور كيسد لنا لو بيستون امورتيسور وكيخليه في بوزيسيون دو روبو وبالتالي هذيك لانجيكسيون برينسيبال كتسالي. هنا نجيو للمهم اللي باش نعرفوه وختامه مسك بالنسبه لهذا لو شابيتر ان الريغلاج ديال الديبي دانجيكسيون اي لو ديبي دانجيكسيون. كما قلت لكم لو ديبي هو الصبيب ولا كميه الصبيب والديبي هو بدايه الانجيكسيون. دونك باش كيتحدد لنا تو سامبلومون بالمده ولا بالفتره اللي كيتسد فيها الالكتروفان وكيكون اكتيفي من لو كالكولاتور سامارش. دونك هادشي كان شرح بالنسبه لانجيكتور بومب. دون لاتونت دو فو كيستيون بيان ايفيدامون جو فو سويت بون كوراج. ما تملوش الشباب كونسونطراسيون القرايه ان شاء الله وكل شيء غادي يدوز بخير في امان الله. Et Inch'Allah, je vous donne rendez-vous avec une nouvelle vidéo. Au revoir.